حق حسين ما ينقطع دمعة أنا دمع شحال بالطفولة وتودعه. قد عمر الحسين الروايات 6 سنين، ها الحسن 7 سنين، مولاتنا زينب 5 سنين أو 4 سنين، وأمير المؤمنين واقف يشوف أطفاله. دفم نحظين هجانت تشبع وتسكت بيمه ذا يبكي تسمع يا يمه. يتيموا بالزغر من دون ربعا يعصر جفوف نوبه يعض صبع يم الحسن يا يمه. يريد يقلبوا ما بيها رجعه. ابويا هم ترجع بعد امي. يريد يقلبوا بويا ما بيها رجعه. وعلي محتار ما يتمش يقنعه. راحت الوالدة بعد على وجه امه ينام ويفيز طبعا ما يلجمها ولا كانت تمنع يا يمه. ضلعها مكسور وكان يجي يشبقها وتتأذى الزهراء ما توخرها. يلجمها ولا كانت تمنع إذا يشبقها رايد ما ترجعها. ضلعها انكسار بس تبكي على ضلعها. ويون الحسين انا وين الحسن وين الحسين. شي يقولون بالله لا تروحين يما بعدنا صغار يما لا تروحين. انا موج تبطين موج تبطين يا يما علي. انا موج تبطين يا يما. يم قلب الحنين يما يا معدلة يا مقلب الحنين. حنين الوالدة ها وشلون مثل الزهراء بعد. الامام الحسن شي يقلها؟ يقلها هاي الماشية دخذيني وياك يما عزيزتي. الله يساعد قلب كل من مفارق امه. ما تعوض الوالدة لا والله. اتذكر طيبها، تتذكر حنانها، قعدتك ويا الوالدة تقلها هاي الماشية تاخذيني وياك انا مالي قلب يا يما ينساك يا يما. خذت شوفي وعمتني دموع انا فرقاك يا بعد العافية وين احنا نلقاك يا معزن يا يما. يما فقدنا المحنة من فقدناك بطرف عيني دمع فقديك. انا يلالي وحال الضيم بعد صار حالي يا يما. يم الحسن ما ناسي جبالي يما شمطب للبيت والقى البيت خالي. يما بعد شي عود هنديك الليالي امنا مثل اليوم قلب عليك ما كان ولي الهموم قالب به يا يما.
يما ما كان وعلي فرقان جبد عالبال، يما ما كان رحت والزمن طبقت علي يا يما. بعد ياخذها امير المؤمنين بالليل من وصاياها: يا علي ما اريد الظلمون يمشون ورا جنازتي ولا يندلون قبري، والوصية الثانية يا علي من تدفني ليلة الوحشة اول ليلة اريدك يمي تقرأ القرآن على قبري يا امير المؤمنين. بعد يعمل بوصاياها للزهراء عزيزة روحه، أمانة رسول الله عند الزهراء ها أمير المؤمنين، وهو يقرأ القرآن لكن لاحت منه إخفاء تعبان أمير المؤمنين، غفى على قبر الزهراء. اجت الزهراء بالمنام، شو تقول له؟ بالله تقول له: زينب فزت من النوم يا حي دردر روحنا. يا علي بنيتي قاعدة تدور علي 4 سنين عمرها، كنا عندنا بنات، الله يحفظ بناتكم. شايف هالبنية من تفز وتريد امها، تريد تقعد يم امها. زينب فزت من النوم يا حيدر دروح لها مر الفرقة يا كرار، زينب صعبة تحملها يتيمة وتكسر الخاطر، وهضم البين كاتلها صبرها يا ابن عمي ولا تخافين قلنا ضلع بلا جبر بسكون تجبر كسير خاطرها. يرجع امير المؤمنين ها الى الدار، يفتح الباب يلقى زينب واقفه ورا الباب. شو مسويه؟ لابسه عبايه امها الزهراء، طفله وتلبس عبايه امها. بنيتي ليش قاعده؟ تقول له: خفت والوحد بالليل وزيت بويا، خفت والوحدي بالليل فزيت، قمت انا بعبات متغطيت. يما يا ريحة من التارس البيت يا يما. تدخل وين الحجرة الزهراء هاي الفاقد امك. شو تقول زينب؟ تقول لها: انا مشتاق لك اركض للهدوم اشم ريحتك وتخف الغموم يا يما. اعاشر راح دمعي بغيبتك دوم، يما وعليا جبجبك المفطوم كل يوم يا يما. روحي وداعتك ما تقدر تقوم، انا خلافيك يا يما ظل رسوم. يما ذكرناك وذكرنا رباج لينا وعلى فرقاك يما شقد بجينا. تحرق القلب الاموها، الله يساعد قلب زينب. يا شمعة بيتنا الطيبة وحنينة يما، مثل ذي جمحا تجمع لقينا يا يما. فدوى إليك يا بعد حيلي، أنا حيلي يما وعلي ما نمت ليل يا يما. اولي فرقتيك يا حبيبه ويلي، افراقك ترى عذب دليل يا يما. بمكان الدمع دم العين يا ريت ومن مبكاي كل الخلق. تقلها يا ريت يا ريت عسى عمري ويا عمرك خلاص، يما يا ريت الموت اهون ولا فرقات لي. تمر السنين تمر الدهور ها، والحسين يريد يطلع من المدينة. أبيات جداد والله هاي كلهن ما قاريهن، أول مرة قراهن بهذا المجلس. الحسين يريد يروح يطلع من المدينة إلى كربلاء. ايش تتوقعون؟ ما يزور أمه؟ يروح القبر أمه عزيزة قلبه الزهراء ها،
اللي ياما غفى بحضنها، والله يساعد قلب كل من مفارق امه ويزور قبرها. يما ليش عفتيني يما انا عزيزي. يروح الحسين بأبي وأمي يقعد يم قبر الزهراء يقلها ردت العمر يم قبرك أقضي، ردت العمر يم قبرك أقضي، ما صح بدا ابني أنا وابني. أنا خيمة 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 العمر فوقك أسوي بضلعك كسر كل يوم أداويه يا يمه. آية الوالدة آية الحنينة على غفلة يا يمه تفارقينا. كانت قبول تنشد علينا تخاطب الزهراء. اسمع بالله والله كل ام عينها على اولادها. عين الزهراء على الحسين شو تقلها تنها بقبرها تنوح يما بهداي انا بهداي، وقالت لظل يا حسين وياي. ترش القبور كل يوم يما بالماي، ما ضاع تعب وياك ورباي يا يما. للوالدة شو تقولها؟ تقول متعودة حاج امي وراها ويا ريت الموت ياخذني. يما وراها بحلم مسكون اشوف انا وراها واقل لها شعمل فرقاها بيا يا يما. يوم 10 من المحرم ابيات الدعاء ونسألكم الدعاء. ليلة 11 من المحرم ايش تتوقعون الزهراء ما تحضر للحسين؟ لكن شلون اجت للحسين؟ اجت بخد مسطور، اجت بضلع مكسور. ها شو تخاطب بالله شو تقول افتر وحد بالليل وامشي على الجدم قوة. يما ولقيتك وذر فوق القاع اقول ان هو مو هو وش عنده الجبل وياك يجيب منعرك سوى يا يما. تقول انا الوالده يا حسين يا ابني يما يا من ريد ذباحك ذبحني يا يما.